بسم الله. السلام عليكم، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وفي احسن حال. اليوم راح نخدم معكم les tartelettes بال chocolat وال caramel. ان شاء الله يعجبكم، وإذا جربتم ان شاء الله ينجحوكم، وان شاء الله تستفادوا من هذا الفيديو، وان شاء الله تدوا منه فكرة. voilà، قلنا نتقاسموا الافكار. على بالي بلي كامل تعرفوا تخدموا les tartelettes هكذا، اللي نسيتوهم تفكروهم، وثاني هكذا تدوا كش فكرة من الفيديو. ان شاء الله تستفادوا من هذا الفيديو. نروحوا نشوفوا واش عندنا. شوية العجينة هنا مختلفة، راح نخدموها بالسمن. voilà، هنا عندنا كاس تاع السكر glace. راح نبداو بالسكر هو الاول، عفوا، خاطرش علاه راح نحطو كلش سوائل. voilà، راح نحطو هنا مغرفه تاع الزبدة، اي نوعية الزبدة كانت عندك تقدري تستغني على هذه المغرفه تاع الزبدة. voilà، وعندنا هنا كاس تاع سمن ذايب. قلت لكم باللي هنايا العجينة شوية مختلفة. كما كامل تعرفوا les tartelettes نديروا لهم العجينة تاع الصابلي. اليوم راح ندير لهم شوية عجينه مختلفة، ان شاء الله تعجبكم، ان شاء الله تنجح لكم. هذه العجينة تاني تجي بزاف شابه، وتجي les tartelettes تاعنا مقرمشين ويشدوا لنا المدة، تبقى هذيك العجينة تقرمش المدة. voilà، هنايا حطينا كاس تاع السكر glace، وحطينا كاس تاع سمن ذايب، وحطينا مغرفه تاع الزبدة باش هذيك العجينة تاعنا ما تخرجش الزيت. voilà، وحطينا حبه تاع البيض باش les tartelettes تاعنا يجوا شوية شادين روحهم، ما يتكسروناش بالخف. voilà، هكذا. ودوكا هنايا نبداو نشفو. بعد ما خلطنا كامل هذاك الخليط نبداو نشفو. هنايا راح نحطو مغرف صغيرة ممسوحة مليح تاع خميره، تقدروا تستغناو على الخميره. voilà، باش العجينة تجينا خفيفة وما تجيناش مصلبه، تقدروا تستغناو عليها. دوكا هنايا بعد ما حطينا الخميره وحطينا كامل، نجيبو هنا قرصة الملح، نسيناها ما درناهاش. هنا بنتي هي اللي تخدم شي انا. voilà، نسينا هنا ما درناش القرصه هذيك تاع الملح، البركة دائما نحطوها. voilà، نبداو نشفو في العجينة، وما نشفوهاش بزاف العجينة، خلوها شوية طرية، ما تجيش ناشفة كيما تاع الصابلي حتى تلم معنا. نبقاو نحطوه في الفرينة بشوية. هنا ما عبرناش الفرينة، ما باليش واش شحال دات الفرينة. voilà، نحطو هكذا غير حتى دير لك هكذا واحد زوج كيسان ونص تاع الفرينة، مش حتى دي بزاف. voilà، واحد زوج كيسان هكذا تاع الفرينة ماشي بزاف، ونخلو العجينة قلنا شوية طرية ما تكونش ناشفة. هنا بعد ما لمينا العجينة تاعنا هكذا نلموها كامل، نطموها، نحطوها في الكيس باش ما تنشفناش. شوفوا العجينة شحال طرية في يدينا. هنا قلت لكم بلي بنتي هي اللي تخدم فيهم ماشي انا. هنا خدمناهم على جال وليد خويا، خدمتهم على جال وليد خويا، وليد خويا يحبهم بزاف، خدمتهم على جالو. voilà، دوك هنا نجيبو les moules تاوعنا، عفوا les moules تاوعنا هادو الصغار، كما تقدروا تحطوا الكبار كيف كيف. انا كيما كفاونيش هادو الصغار كملت العجينة في الكبار. كما تعرفوا العجينة تاع les tartelettes تخرج كمية كبيرة. هنا ما حسبتهمش بنتي بصح تخرج كمية كبيرة. voilà، قلت لكم بلي هنايا خدمتهم لوليد خويا، وليد خويا يحبهم بزاف بصحته. دوك هنايا نجيبو نبداو هكذا نعمرو في les moules تاعنا هادوك الصغار هكذا، نديرو كمية هكذا ونبداو هكذا نعمرو هكذا في les moules هكذا، ونزيرو عليهم مليح باش يجوا مسقمين في les moules تاعنا، وما تجيش جهة طالعه وجهه هابطة. voilà، وما يجوش تاني خشان بزاف، باش ما يجوش خشان بزاف les tartelettes. تاني كي يجوا خشان بزاف ما يجوش شابين هكذا، ما يجوش خشان بزاف. شوفوا هنا. voilà، نزيدو معكم واحد هنا، نزيد معكم واحد هكذا باش تفهموا الفيديو مليح، تخدموا المبتدئات. voilà، ما نفتحوا العجينة ما والو، غير هكذا، و les moules ما ندهنوهم ما والو، مش حيلصقونا غير هكذا، خاطر علاه العجينة فيها السمن، والسمن تاني يخرج الزيت كيما كيف كيف كيما الزيت. العجينة تاع السمن تجي كيما تاع الزيت كيف كيف، هذيك اللي ما تخليش تطول. العجينة تاع السمن ما تخليش تطول، ثم تعجنيها كيف كيف مع الزيت، ثم تعجنيها. لو كان تخليها تطول تنشف لك ومن بعد تولي تفتت وما تنخدمش. لازم ثم تخدميها، ما تخليهاش ماشي كيما تاع الزبدة نخلوها. voilà هكذا. واللي تخاف من العجينة تاع السمن ولا تاع الزيت حطي الزبدة، حطي الزبدة ذوبيها تاني وحطيها normal. voilà هكذا. شوفوا هنا كيفاش خرجوا معانا هكذا. دوكا هنا نجيبو فرشيطه هنا نثقبوهم باش هذيك les tartelettes تاعنا ما يخمروناش في ال four، ما يطلعوش وما يديروش فقاعات هكذا، باش ما يطلعوش وما يديروش فقاعات. نديرو هادو نثقبوهم مليح، ثقبوهم مليح باش ما يطلعوش هكذا هكذا. والعجينه تاني باش ما ديرش الفقاعات، خاطرش علاه فيهم الخميره، دوكا ما نديرهمش هكذا رايحين يتنفخوا، باش ما يتنفخوش. ونحطوهم في ال four دوكا، نشعلوهم على الجهتين ونخليهم حتى يطيبوا، ما نعطيكش الوقت على حساب ال four تاعك. انا هنا حنطيبهم في الكوشة تاع الغاز، وانت على حساب ال four تاعك. نحطوهم في ال four ونخلوهم نعسوهم حتى يطيبوا، ما يدوش طياب بزاف، عسيهم ما تغفليش عليهم. دوك هنا بعد ما طابوا هنا هنا بنتي هي اللي طيبتهم، ما حسبتلهمش الوقت شحال قعدوا قلت لكم بلي طيبتهم في الكوشة تاع الغاز ماشي في ال four. Voilà، وهنايا عندنا هنا المجموعة اللي رايحين نخدموا بها، نزينوا بها، وانتم زينوا على حسب مقدوركم وكما تحبوا والذوق اللي تحبوه نتوما. عندنا هنا شوكولا مرجان، وعندنا هنا الكراميل، وعندنا هنا شوكولا دادا. Voilà، هنا ذوبناها في الماء هكذا بالكيس تاعها. دائما الشوكولا ذوبوها بالكيس تاعها قبل ما تفتحوا الكيس هكذا باش ما تعييكمش، ما تبقاوش تحطوه في الطبسي وتبقاو تخلطوا وتروحوا وتجوا ليها، هكذا خير. ذوبيها في الكيس تاعها قبل ما تحلي الكيس خير، هكذاك ما تعييكش. ومن بعد كي تذوبيها فرغيها من الكيس، حطيها في الطبسي وخدمي بها normal، ولا حطيها في ال pochette ولا خدمي بها normal. كيما دوكا السخانه ما كلا تزيدي لها الزيت، ما تزيديلهاش الزيت تسيح. Voilà، نزيدو لها الزيت غير كي يكون البرد، بصح كي تكون السخانه ما نزيدولهاش الزيت. Voilà، دوكا هنايا les tartelettes عمروهم على حسب مقدوركم وكيما تحبوا والذوق اللي تحبوه. حنا هنايا حطينا لهم شوية شوكولا تاع المرجان، وحطينا لهم شوية تاع الكراميل، وحطينا لهم هنا شوكولا دادا. هنا قلت لكم باللي خدمتهم لوليد خويا، عمرتهم على حسب واش يحب هو. هو يحب الشوكولا مرجان بزاف، ويحب يحب الشوكولات بزاف، هذاك اللي حطيتها له كامل بالشوكولا، عمرتها له كامل بالشوكولا. تقدروا ديروا لهم المكسرات ومن بعد تحطوا الشوكولا. Voilà، لكم الاختيار، حطوا واش تحبوا كيما الذوق اللي تحبوه نتوما. هنا حطينا شوكولا تاع المرجان. Voilà، الشوكولا تاع المرجان هذه تجي بزاف بنينه، ونزيدو نحطوا لها الكراميل. الذوق تاع الشوكولا مرجان مع الكراميل واحد الذوق خيالي. Voilà، ونزيدو ما نكثروش، شوية شوية برك، ونزيدو نحطو شوكولا من بعد من الفوق. ماشي حتى تخلط، راح تبقى ماشي حتى تخلط، حتبقى كل حاجة وحدها. Voilà، ونحطو هنايا حبه تاع الجوز. Voilà، كيما تقدروا قلت لكم تحطوا المكسرات ومن بعد تحطوا الشوكولا، لكم الاختيار. كيما تقدري تحطي الكراميل برك ومن بعد تحطي شوكولا، لك الاختيار. كيما تقدري تحطي شوكولا وحدها، لك الاختيار، كيما تحبوا والذوق اللي تحبوه. Voilà، وعلى حسب مقدوركم. هنا les tartelettes تاعنا بعد ما وجدناهم، هنا بنتي هي اللي خدمتهم، ما صورت لكمش النهاية بعد ما وجدناهم، ما صورتهم لكمش في الطبسي، انا ما كنتش قاعدة، كان العيد وكامل وكنا مزروبين وكنا مع الشغل ومع الضياف وكامل، ما كانش عندي الوقت باش نصورهم لكم هكذا في الطبسي وفي هكذا ونقسم لكم الحبيبة، ما قسمت لكمش معليش. Voilà، ان شاء الله يعجبكم الفيديو، وان شاء الله تستفادوا منه، وان شاء الله نكون خفيفة عليكم. ما تنساوش ديروا like، ومع السلامة.